دابا عطيوني مصي، اجا مصي، اجي اجا مصي، اجي اجي اللي داير الراجل تتصرفي عليه، ما تتحشمش كتنوضي لالاك الحكومة، لالاك الحكومة تاج فوق راسك، هي اللي بيناتك اصلا، هي اللي شهراتك. شكون اللي شهرك من غير لالاك الحكومة اللي كانت كتحطك عندها قبل ما تبان؟ الحكومة اشهر page في المغرب، حرشتي عليها داك القرع اللي مجرين عليه من العمارات، ما حشمتيش. راه قلت ليكم البنات ما تبقاوش تمدوا يد المساعده، راه تمدوا يد المساعدة يعضوها عليكم. ودابا نايضه لالاتك تتحطي عليها هادشي كله حيت زوينة عليك ونقيه عليك ومحبوبه عليك والناس كتبغيها والناس كتعشق فيها، وبلا شوها بلا والو، الماضي ديالها نقي. انت طالعه غير بالشوها بحالي بحالك. شنو نسيتي اياماتك ملي كنتي في العمارات؟ ونسيتي اصلا اخر مرة كنتي مزوجه وكنتي في العمارات كتهزي، شنو كنت كتهز؟ الله اعلم. واصلا يا ماما هذاك الراجل اللي انت مزوجه به ماشي راجل اصلا، انت دايه بوكيمون. واش عرفتي شنو هي واحد يتزوج بوحده طليقها السابق داعيها على الخيانة الزوجية؟ ما فهمتش. ماشي راجل، لانه اصلا انت كنتي مزوجه وكنتي كتمشي معاه وحبلتي منه. هذا القرع هذا اللي انت دابا مزوجه به ديوتي، كنتي مزوجه في ذمه رجل وكنتي كتمشي معاه وحبلتي منه وهبطتي لتركيا وطيحتيه قدام عينيا. اش كتخوري دابا؟ وقبل من داكشي كامل، قبل من داكشي كامل، هذاك الراجل اللي كنتي مزوجه به بلا ما نجبدوه كنتي كتخونيه مع بابا دينا. شنو وساليتي مع بابا دينا ومشيتي مع القرع. بركة من النفاق، بركة بركة اللي بالنهار دايرة الزيف وفي الليل تنتيا ما تتسحيش من المعجون. الله يتا النفاق. الا المغاربة كينساو، حنا ما كنساوش حبيبه، راه عادي، راه في اي صوره حدا نوض لك في اليوتيوب. غير انا ما بقيتش كنبغي نوض نتعاطى مع بنادم، ولكن باش تنوضي تحقري على صاحبتي، ديك صاحبتي تاع تقلبي تنوضي تحقري عليها وتبغي تخشيها في كرشك، ما تخشيهاش في كرشك. نوض نجبد لك الخيخ المخيخ ونجبد لك الوراق اللي كنتي حامله وانتي مزوجه بنزار، انتي مزوجه بنزار وحامله من راجل اخر. راه est-ce que excuse-moi، المغاربة كينساو، حنا راه ما كنساوش. الى المتابعين ديالك عزيز عليهم المنافقات حيت حتى هما منافقين، حنا راه ما عندناش مع النفاق ماما. الى الشعب كينسى حنا راه ما كنساوش. اي غنيدا. ونتحداك، نتحداك قدام هاد المغاربة، قطعي المصروف على القرعة وتشوفي الا ما سمحش فيك. الا قطعي عليه المصروف هو معاك حيت كتصرفي عليه. راه الناس خصها تعرف ان انت البوكيمون الشفار اللي صفروه من العمارات بتهمه السرقة، كان كيسرق في الامارات وصفروه من الامارات. فهذا الراجل هذا النهار اللي انت تقطعي عليه المصروف اماما ما غاديش يبقى معاك. كونفينا نهار تقطعي عليه المصروف، انت اللي خدامه عليه، انت اللي كتصرفي عليه، هو فقط الدور ديالو انه يكشيه فيك. فهمتوني؟ كنضرب الالغاز، يكشيه فيك، هذا هو الدور ديالو، صافي هذا هو الدور ديالو. انت اللي كتهضري انا وانا، شنو انا وانا؟ داك الراجل بعدا راجل اللي دايم، راه خلينا ساكتين صاحبي، دايز عليك المغرب كاملة والعمارات كاملة صاحبتي، راه حشومه كاع، او والله حشومه كاع. مشينا مع الرجال وتصاحبنا وما خلينا ما درنا في حياتنا، ولكن بالستره. دابا داك الراجل اللي انت مزوجه به كيفاش كيحس ملي نارين؟ عرفت شحال مقوده، عرفت شحال مقوده انك تمشي مع مرتك الكباري ومول الكباري نعسلك مع مرتك. الكباريات اللي كتمشي لهم انت وراجلك، وانا وانت عارفين هذا الشيء كله، ان الكباريات ديال كازا ديال الرباط كلهم دازوا عليك، صحاب الكباريات كلهم ناس معاهم صاحبتي. ناري والله حتى حشومه. وكتمشي انت وياه بوجهكم حمر تجلسي في كباري وانت مول الشي ناعس معاك وانت مجلسه حداك الراجل. ناري est-ce que no entiendo. ومن غير من غير من غير داكشي، من غير داكشي، من غير صحاب الكباريات، نهضروا على حوايج اخرين. صحافي ومشيتي معاه صاحبتي، مزوج بمرتو كنتي غتفرقي عليها، كانت غتولد ومشيتي معاه، بقيتي جالسة معاه في الدار لمدة 3 شهور. المهم غادي تكوني شفتي في ال week-end، واش في ال week-end ديك البنات وقيله في السبت ولا في الحد؟ ما non الحد، non الحد، non الحد كان البارح، يمكن في السبت في الصباح حطيت لك. جوج ديال البنات من البنات ديالي اللي عندي في ال groupe، الحمد لله ما شاء الله، كانوا كيديروا قانون الجذب على واحد الرقم معين ديال الفلوس، وما شاء الله دخل لهم هذاك الرقم ديال الفلوس، وكاين اللي دخل لها مدوبل. ف